قال لي يا عماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. ودنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه. السلام عليك يا من اختار الله يأذن لندخل معكما تحت الكساء. وقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي. قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء. وأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك ريحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت نعم هو مع ولديك تحت الكساء. وأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي نكون معكم تحت الكساء. قال له عليك السلام يا أخي ويا وسيم خليفتي وصاحب لباي. قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء. ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي نكون معكم تحت الكساء. قال وعليك السلام يا بنتي ويا بسعتي. قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ولما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بطرف الكساء ووضع يده اليمنى على السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وعامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني مع يؤلمهم ويحزنني مع يحزنهم. أنا حرب لمن حاربهم وقتل لمن سالمهم وعدو لمن عادهم وحب لمن حبهم إنهم مني وأنا منهم. واجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وعزم ونهرس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد. وقال الله عز وجل يا ملائكتي وسكان سماواتي إني ما خلقت سمعا مبنيا ولا أرضا مطريا ولا نورا منيرا ولا شمسا مزيدا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. وقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء. وقال عز وجل محلبات النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وقال جبرائيل يا رب أتأذن لنحدث إلى الأرض ليكون معهم سادسا. فقال الله نعم قد أذنت لك. فعبد الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. الذي الآل يقرأك السلام يخصك بتحيتي والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سمعا مبنيا ولا أرضا مطريا ولا خمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا قلبا يدور ولا بحر يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي ندخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله. فقال رسول الله وعليك السلام يا عمين ويا الله إنه نعم فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء. اللهم صل على محمد. فقال اليمين الله قضوها إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. فقال علي لي يا رسول الله يقبلني مع جلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني
برسالة نجا وذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا إلا ونزلت لهم رحمة الملائكة واستغفرت لهم لن يتفرقوا فقال علي عليه السلام إذا والله يأخذنا وفاز شيتنا ورب الكعبة وقال حبيب رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجا وذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا وفيهم هم إلا فرج الله همه ولم يغفر الله وكشف الله غمه ولا تعرف حاجة إلا وأخرج له حاجته وقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وكويتنا وكذلك شيتنا فعزوا وعصوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة صلی اللہ مومن سورہ فاتحہ کی درخواست ہے حاضرین کے خاندان کے تمام ممبرین بالخصوص اس سال کی شب عزا میں جتنے مومنین مومنات کی خدمات ہیں ان سب کے خاندان کی گھروں میں کے لیے سورہ فاتحہ کی درخواست